صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن سار على نهجه الى يوم الدين. اما بعد، ايها الاخوه الاكارم، لقد من الله جل وعلا علينا باتمام هذا الشهر. نسال الله جل وعلا كما اعاننا على مكانه من الخلاف ان يتقبل منا بربنا تبارك وتعالى. قال الله جل وعلا في كتابه: انا فيكم غير العالم فليقل في واجباتنا والشهر لكن في ربنا غفور رحيم. نسال الله جل وعلا ان يتقبل منا الصيام والقيام والدعاء وان يعظم لنا الاجر والثواب. ايها الاخوه الاكارم، هذه الليله هي الاول ايام العيد، وقد امرنا ربنا تبارك وتعالى في انسان هذا الشهر ان يكبر. قال جل وعلا: وليكبر الله على ما هداكم ولعلكم تهتدون. وقد جاء عن الصحابه رضي الله عنهم حديث عمر آخر يوم في رمضان إلى أن يقوم الإمام ولله الحمد. ويظهرون ذلك بالدعاء كما كان الصحابه رضي الله عنهم يفعلون. كانوا اذا التقوا بالمسلمين يدعون الى ابوي رهبان جاي عند ابوك انا ولا يدعون الى القبول، لان العمل لا يكون الى قبول من الله تبارك وتعالى. ويسن لك ذلك والمؤمن انك اذا خرجت الى صلاه العيد ان تخرج من طريق وان ترجع من طريق اخرى ثم يسن لك ايضا ان لا تصلي قبل العيد ولا بعده صلاه، يعني ليس هناك صلاه متعلقه بصلاه العيد، وانما تكتفي بصلاه العيد. ليس هناك سنه فرضيه وليس هناك سنه بعد
إلا في المسجد أو في المصلى، لكن إذا رجعت إلى البيت فيسمى لك أن تصلي وهذه ولا يجوز للمسلم أن يخص ليلة العيد بالقيام، ولا يجوز للمسلم أن يخص ليلة العيد بالقيام. وأما الأحاديث الواردة في هذا فإنها ضعيفة ليست صحيحة. إحياء ليلة العيد هذا ليس فيه دليل صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم، وحسبنا ما تحسنه الصحيحة. كل عمل يجب عليه أمر النبي صلى الله عليه وسلم فهو مردود. وأيضا يجب على كل مسلم أن يخرج زكاة الفطر أو الصدقة صيام رمضان.